أنيونغ هاسيو، أهلا وسهلا فيكم مستمعينا بحلقة جديدة من بودكاست The K-Cast بالعربي. أنا نور، وبهذا البودكاست رح أحكي عن كل الكي دراماز اللي حضرتها وأعبر عن رأيي الصريح عنهم. وبكل حلقة رح أحاول أغطي معلومات عن الدراما نفسها، الممثلين، والأوريجينال ساوند تراكس أو الأغاني اللي بهاي المسلسلات. وقبل ما نبدأ الحلقة بحب أذكركم تعملوا لنا لايك وسبسكرايب، وما تنسوا تفعلوا جرس الإنذار عشان يوصلكم إشعار أول ما ننزل حلقة جديدة. حلقة اليوم عن الدراما بتفرح القلب، خلصت من فترة قصيرة وأنا بصراحة كتير متحمسة إني أحكي عنها اليوم، واللي هي مسلسل المحامية الاستثنائية وو. هذا المسلسل واحد من أشهر المسلسلات اللي عم تعرض حالياً على القنوات الكورية، وقد ما هو ناجح هذا المسلسل تقييمه وصل تقريباً واحدة من أنجح المسلسلات الكورية بالتاريخ الكي دراماز كلها، واللي هو مسلسل غوبلين أو العفريت. وللناس اللي ما حضروا المسلسل لحد الآن خليني أحكي لكم مختصر مفيد عن نص الدراما. مسلسل المحامية الاستثنائية وو بيحكي عن محامية عندها توحد، تنضم كمتدربة لشركة محاماة كتير معروفة ومرموقة في كوريا الجنوبية اسمها شركة هامبادا. بتدور أحداث كل حلقة عن قضية جديدة بتحاول إنه تكسبها أو يونغ وو وفريقها. بنفس الوقت المسلسل بيمشينا بحياتها اليومية لأو يونغ وو، وبيورجينا كيف هي بتحاول تتأقلم مع بيئة عملها الجديدة وزملائها، وحتى كيف بتتعامل وبتتصرف مع أصدقائها وعائلتها. الشخصية الرئيسية أو يونغ وو بتقوم بتمثيل دورها الممثلة المبدعة باك أم بين. هلا مثل ما ذكرت شخصية أو يونغ وو بيكون عندها توحد، وعادة في أغلب الحالات الناس اللي بيكون عندهم توحد بيكونوا عباقرة، وشخصية أو يونغ وو بينطبق عليها هذا الشيء. بيكون عندها فوتوغرافيك ميموري أو ذاكرة كتير قوية، لدرجة إنها لو بس ألقت نظرة على أي ورقة أو أي كتاب تحفظ كل شيء مكتوب فيها بالتفصيل الممل. بس كمان لأنه هي عندها توحد بتفتقر للمهارات الاجتماعية، وكمان عندها صعوبة في التعبير عن مشاعرها. أما بالنسبة لبطل المسلسل إي جونو بيقوم بتمثيل دوره الممثل كانغ تيو. شخصيته لإي جونو بتكون كتير دافئة وعنده صبر ما له حدود لما يكون هو قاعد بيتعامل معها لأو يونغ وو، خاصة لما هي بتكون قاعدة بتحكي عن هوسها بالحيتان. إي جونو بيكون موظف بنفس الشركة اللي بتشتغل فيها المحامية أو يونغ وو، وبيساعد بمختلف المهام اللي بتكون متعلقة بالقضية اللي بتكون هي عم تشتغل عليها. الشخصية الثالثة بالمسلسل لازم أحكي عنها، هي شخصيتي المفضلة فعليا من كل مسلسل المحامية الاستثنائية وو، اللي هي شخصية المحامي جونغ ميونغ سوك من تمثيل ممثل أنا شخصياً كثير بحبه اسمه كانغ كي يونغ. الممثل كانغ كي يونغ أكيد بتعرفوه، شفتوه بعدة مسلسلات تانية زي دبليو، عالمان، جنية رافعة الأثقال كيم بوك جو، عندما كنت نائماً، وغيرها كتير من المسلسلات. ومع إني كنت أحب صراحة تمثيله بكل الأدوار اللي ظهر فيها بالمسلسلات السابقة، لسبب ما تمثيله لدور المحامي جونغ ميونغ سوك حسيت إنها مش بس شخصيتي المفضلة بالمسلسل، بس شخصيتي المفضلة من كل الأعمال اللي هو عملها لحد اليوم. طب لأحكي لكم شوي عن شخصيته للناس اللي ما بيعرفوا. بيكون هو عم بيمثل دور محامي أول في شركة هامبادا، بيسكلي هو بيكون مديرها لأو يونغ وو. بيكون كمان هو عبارة عن workaholic، وبيكون كمان فعليا كتير ذكي، وهو كمان عنده طولة بال على أو يونغ وو، بحاول إنه يدعمها بكل الطرق. هلا بصراحة مسلسل المحامية الاستثنائية وو هو أول مسلسل بشاهده من بطولة الممثلة باك أم بين، بس قد ما حبيت تمثيلها لهذا الدور بصراحة تحمست لحتى إني أروح أحضر مسلسلات تانية من بطولتها مثل مسلسل عاطفة الملك. فعليا لسه ما بلشت فيه لهذا المسلسل، فبدكم تستنوا علي عشان أحضره وأقدر أعطيكم رأيي فيه لبعدين. في كتير مشاهد بمسلسل المحامية الاستثنائية وو أنا شخصياً كتير حبيتها، وكتير كان في لحظات كنت بضحك فيها بصوت عالي قد ما السينز بتكون مضحكة. بس كالعادة أكتر مشهد حبيته بالمسلسل هو مشهد شوي كئيب. عم بحكي عن المشهد اللي أو يونغ وو بيصير قدامها حادث سير بيموت فيها شخص، بيؤدي إنه يصير عندها ذعر وسنسوري أوفرلود، بيروح بيركض لعندها جونو وبيعطيها عبطة عشان يقدر يهديها شوي. هذا المشهد كتير حبيته لأنه بيورجينا أول إشي مدى حب وخوف جونو عليها لأو يونغ وو، بنفس الوقت بيورجينا إنه هو عامل بحث كان على موضوع التوحد ومتعمق فيه وعارف كيف يتصرف معاها لما يكون في عندها حالات ذعر زي هيك. لما اجيت افكر كمان مثلا ايش الاشياء اللي ما عجبتني بالمسلسل، بصراحة لقيت صعوبة اني الاقي اشياء ما عجبتني فيه، لانه القصة بشكل عام كتير حلوة، هم فعليا اشياء كتير صغار انا ما حبيتهم. اول اشي مع اني كتير حبيت فكرة صداقة او يونغ وو وصديقتها دونغ رامي، ومثل ما بتعرفوا حتى صداقتهم فاعت على مواقع التواصل الاجتماعي خاصة على التيك توك، عملوا تشالنج بيقلدوا فيها الطريقة اللي او يونغ وو
ودونغ ورامي بيسلموا فيها على بعض. بس فعليا مش كتير حبيت شخصيتها لدونغ ورامي، حسيت دمها شوي تقيل الشخصية تبعتها ومش كتير هضمتها بصراحة. هلأ بجوز هي هاي الفكرة وراء شخصيتها، وبجوز في ناس ممكن يحبوا هذا النوع من الشخصيات، بس أنا شخصيا مش كتير حبيتها. وتاني إشي وهذا رأيي الشخصي، إنه ال OSTs أو الأغاني اللي كانوا بهذا المسلسل ما حسيتهم كتير memorable. بمعنى إذا بتقارنوا ال OSTs تبعون هذا المسلسل مع مسلسلات تانية ناجحة جدا مثل هذا المسلسل زي العفريت، زي هبوط اضطراري للحب، زي هوتيل دلونا، ما حسيت إنه الأغاني تبعون المسلسل المحامية الاستثنائية وو حتى إنهم بتنافسوا مع هدول ال OSTs. بالنسبة لمسلسل هالقد ناجح كنت متوقع بصراحة ال OSTs يكونوا كتير أحلى من هيك. مع هيك في أغنية واحدة بصراحة كتير حبيتها بالمسلسل، وإذا سمعتها أكيد 100% رح تذكرني فيه وبمشاهد معينة كمان فيها، اللي هي أغنية Inevitable من غناء الممثلة والمغنية سوزي. بصراحة استغربت من حالي إن أنا ما عرفتش إنه هذا صوت سوزي أصلاً اللي قاعدة بتغني هاي الأغنية إلا بعد ما دورت على هاي الأغنية بعدين، بس كانت مفاجأة سارة لما عرفت إنه هي من غنائها. هلأ لما عملت شوية بحث عن المسلسل كمان اكتشفت بعض الأمور اللي كانت فعلاً مثيرة للاهتمام. أولاً في بعض القضايا اللي كانت بالمسلسل مقتبسة عن قضايا واقعية كتبوا عنها محاميين حقيقيين في كوريا، زي مثلا القضية اللي كانت متعلقة باللوتري. كمان فن فاكت عن هذا المسلسل هو إنه شخصية المحامية الاستثنائية وو مش شخصية خيالية، شخصيتها مقتبسة عن إنسان حقيقي اسمها ماري تمبل جراندن، بتكون بروفيسورة عندها توحد بتشتغل في كولورادو ستيت يونيفرسيتي. وهلأ يجينا للجزء اللي كلنا عم نستناه، إيش هو تقييمي الشخصي لمسلسل المحامية الاستثنائية وو. المحامية الاستثنائية وو واحد من أحلى المسلسلات الكورية اللي أنا حضرتها، يعني بسهولة ممكن أحطه بالتوب 10 كوريان دراماز اللي أنا حضرتها بحياتي. أولاً القصة كتير لطيفة، كتير هيك heart warming، ونوع الدراما بيخليكي تشعري بالسعادة. ثانياً حبيت كل التفاصيل الصغيرة اللي كانوا قاعدين بيحطوها بالدراما، وحبيت الاديتنج اللي عملوه لهاي الأشياء. يعني مثلاً هوسها بالحيتان، والأسلوب كيف كانوا بيدخلونا على عالم أو يانغو بالاديتنج اللي عملوه، كيف بيورجونا الحيتان وراها أو بيحطوا صوت الحيتان، أو لما بتجيها فكرة كيف بيورجونا إن هي قاعدة بتفكر بالحيتان والدلافين. كتير حبيت الاديتنج كمان لما كانوا عم بيحاولوا يورجونا كيف هي عقلها بيشتغل من ناحية الفوتوغرافيك ميموري تبعتها. يعني مثلا السينز اللي كانت عم تحاول تتذكر فيها كلمة أو جملة معينة من آلاف الأوراق اللي هي شافتها بحياتها قبل هيك، كيف بيورجونا هيك الأوراق قاعدة بتطير وراها، وكيف هي قاعدة بتفكر وبتمشي بينهم، وكيف تسلسل أفكارها محد لتوصل للفكرة أو للمعلومة اللي هي بدها إياها. كل هاي الأشياء بصراحة كتير حبيتها بالمسلسل. كمان إشي حبيته بهذا المسلسل إنهم قدروا يكسروا الستيغماز أو الستيريوتايبس اللي موجودة بالعالم عن الناس اللي عندهم توحد. يعني مثلا فكرة إنهم عطوها لأو يانغو قصة حب بالمسلسل، هذا الإشي أنا شخصيا كتير حبيته وكتير حسيته حرك بمشاعري، وأظن كمان إنه هذا أكتر إليمنت أو عنصر كلنا حبيناه بهذا المسلسل. بس بنفس الوقت خلوها واقعية جدا، من أسلوب تفكيرها كشخص عنده توحد، من أسلوب تعاملها مع إيجونو، من أسلوب تحليلها كمان لكيف العلاقة لازم تكون، هي إيش عم تشعر مشاعر جديدة بالنسبة إلها. والممثلة باك أون بين بصراحة أبدعت بتمثيل هذا الدور، مع العلم إنه هي فعليا كانت كتير خايفة تاخذ هذا الدور بالأول، لأنها خافت إنه ما تقدر تعمل بورتريال منيح لشخص عنده توحد، أو إنها حتى مثلا تسيء لهم إذا حاولت تمثل هذا الدور. حبيت كمان التطور تبع الشخصيات المساندة بهذا المسلسل. يعني مثلا شخصية كوان مينو المحامي اللي بيكون مش طايقها لويانغو في البداية، بصراحة تطور شخصيته كانت كتير منطقية كمان، وهذا الاشي كتير حبيته. وحبيت كيف بالآخر صار عنده شفت بمشاعره، خاصة لما بلش يحب زميلته في العمل سويون. هذا الاشي أنا كتير حبيته، لأني ما توقعت بصراحة هذا التغيير بشخصيته، توقعت إنه يكون يعمل ضرر أكبر لويانغو بالمسلسل. فكتير حبيت كيف هو وقف حاله عند حد معين وما تعداه، وفعليا ما ضرها كتير لويانغو بالمسلسل. غير هيك المسلسل فيه صداقات الواحد مستحيل ينساها. فكرة إنه ما في شخص شرير بهذا المسلسل كمان إشي كتير حلو. المسلسل بيورجي إنه كل إنسان فيه خير وفيه شر، وهذا هو الواقع اللي نحن عايشينه. بس هلا بدي أطرق لموضوع عم بلاحظ إنه عم يصير عليه خلاف على مواقع التواصل الاجتماعي. من فترة قصيرة تم إعلان إنه رح يكون في موسم تاني للمحامية الاستثنائية وو. بصراحة أنا أول ما سمعت هذا الخبر كانت مشاعري كتير متلخبطة على هذا الموضوع، لأنه عادة المواسم الثانية من المسلسلات، خاصة المسلسلات الكورية، بحس إنها بالعادة بتخرب القصة. فأنا شخصياً كنت خايفة إنهم يخربوا الموسم الأول من المحامية الاستثنائية وو، ويخلوا النهاية عبارة عن open ending، و open ending حزينة عشان يقدروا يكملوا يستمروا بالقصة لموسم تاني. بس فعلياً أنا ما حسيت إنهم عملوا هيك،
كتير حبيت نهاية المسلسل. ليش حبيت النهاية؟ واحد، النهاية كانت مفرحة، خلصت بابتسامة على وجهي. كتير حبيت كيف لما بدوا المسلسل كانوا عم بيورجونا إنه أو يونغ وو عم بتحاول تتعلم كيف تستخدم الريفولفينج دورز أو الأبواب اللي بتلف، ونهوها بطريقة إنه أو يونغ وو فعلياً عرفت تستخدم هذا الريفولفينج دور بالآخر. هاي النقطة أنا فعلياً كتير حبيتها. تاني إشي، الأشياء اللي هم لسه ما جاوبوا عليها مش كتير مضايقتني. يعني مثلا ما بنعرف إذا المحامي ميونغ سوك ناوي إنه يكمل شغله مع همبدا ولا لا في الموسم الجديد. كمان مش كتير فاهمين ليش رئيسة همبدا هان سون يونغ كتير بتكره أمها لأو يونغ وو تيسومي، لأنه في النهاية أنا أكتر إشي كنت خايفة عليه هو قصة حبها لأو يونغ وو، وقدروا إنهم ينهوا لنا إياها بطريقة حلوة. وبتوقع على الأكيد الأسئلة هاي رح يجاوب عليها في الموسم الثاني سنة 2024. فخبروني بالتعليقات إيش رأيكم بفكرة إنه رح يكون في موسم تاني من مسلسل محامية الاستثنائية وو؟ هل أنتم مع أو ضد؟ وهيك يا حلوين بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم مع ذا كيكاست بالعربي. بتمنى تكون عجبتكم الحلقة، وبحب أسمع رأيكم وتعليقاتكم عشان أقدر أقدم لكم محتوى أنتم بتحبوه وبتستمتعوا فيه. فخبروني عن أي دراما بتحبوا إني أحكي عنها في الحلقات الجاي من هذا البودكاست عن طريق الأكاونت تاعنا الموجود على جميع مواقع التواصل الاجتماعي ذا كيكاست أرابيا. مستمعينا بتمنى لكم يوم سعيد من وين ما كنتوا عم تحضرونا، وبشوفكم بحلقة جديدة عن قريب إن شاء الله. أنيان.